مسدود اخوت. نشوفو الا تحلت لنا هاد الباب ندخلو، الا مبغيتش تحلنا نديرو demi-tour. والله ما عرفت. بسم الله. غادي نردوها خوتي كي كانوا نفوتو، ردوها كي كانت. هاد البوابات اخوتي كنشوفهم غير عند النصارى ولا في l'Afrique، كيديروها على حسب الحيوانات. هنا المرة الأولى في حياتي اللي نتلاقى مع شي بوابة هكذا ديال الخلا، يعني ما تكونش ديال، ما كتكونش ديال الناس زعما ديال السكان. ردوها خوتي كي كانت، نزيدو شوية لقدام. إلا كانت تفوت normalement هادي راه تخرج في الجهة ديال تغيسرت، الله أعلم. والحمون بزاف اخوتي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا به. خوتي خواتاتي مساء النور، تبارك الله عليكم، على سلامتكم. كالعادة نتمنىكم تكونوا كلشي بخير وعلى خير، تكونوا هانيين فرحانين ناشطين، وتكونوا إن شاء الله بصحة جيدة. فين حنا دابا خوتي؟ تقريبا بعدنا على ديك البلاص اللي لقينا فيها ديك الباب في الغابة، في ديك ال piste ديال الغابة، بواحد 15 ولا 20 كيلومتر. ما سلكت بمشقة الأنفس تما، لحقاش ديك ال piste كانت قبيحة، ماشي واعرة ولكن فيها التوفنو، فيها ديك التوفنة هي اللي قبيحة. المهم أكره شيء إلى قلبي هي الرملة وديك التوفنة. الرملة ديال الصحراء خوتي إلا بغينا نقولوا عندي عقدة منها، وخصني نحيدها يعني في حق الله، حقاش normalement نعرف راسي بلي غادي نطحت من بعد في مواقف اللي خصني نسلك راسي فيها، غير واش هو ما كنديرهاش بزاف، لذلك كتجيني صعيبة. خوتي غادي نخرجوا منا دابا. هاد الطريق ديال دوار فاسير، ولاد فاسير، وان شاء الله غادي تخرجنا الفوق في الزعاره، الزعاره ولاد عمر. هذا راه فيها غير شوية ديال الكودرون حتى للدوار، ومن تما غادي نشدو la piste. اخوتي عرفتوا الساعة شحال دابا؟ راه 1:30، يعني راني ف l'axe ديال النهار، ف l'axe ديال جهنم. الله يحفظ، الله ينجينا وينجيكم. كي صرا لي خرجت في هذا النهار اخوتي باش نتريني شوية، ما نكذبش عليكم انا تعمدت نخرج في الحرارة، وكاين هذا النهار سخانه بزاف، يعني ماشي كان الجو مزيان وخرجت وتبدل الجو ولا شي حاجة، يعني ملي خرجت من الصباح كاع، ولكن تعمدت انه نخرج جوج حوايج. بغيت نتريني شوية خوتي مادام كاين السخانه، وحاجه اخرى ما نكذبش عليكم توحشت هذا الموتور، لحقاش بزاف هادي ما خرجتش عليه من اخر خرجه كانت ملي صورت لكم داك الفيديو ديال جبال كبدانه. تقريبا دابا واحد 20 يوم هادي، ولا والله ما عرفت 20 يوم ولا اكثر شوية. واحد الحنش صغيرة شفتها خوتي، داك بو يغرلاين، ماشي حنا نقولوا له هذاك اللي ياكل الفيران، ماشي الفعه، ماشي ديك المسمومه. الله يحفظ خوتي، راه مزيان ملي شفناه حتى الخرجات ديالنا للغابه مستقبلا اخوتي ما غاديش يكونوا كثار، لحقاش حنا هاد الجهة ديالنا معروفة بالافاعي، يعني فيها الفاعي بزاف، الفاعي اللي مسمومين ماشي غير هادو. لذلك الغابة شوية صعيبة في هاد الوقت ديال السخانه. Alors ما غاديش يكون عندنا خرجات كثار، ربما يكونوا هكذا des trajets ديال ال piste ولا، ولكن باش نتغداو ولا نطيبوا في الغابة ولا، يعني ما الانسان ما كاينلاش باش يغامر حتى من بعد شوية ان شاء الله، حتى يبرد شوية الحال ونستأنف مسيرتنا. تقربنا للدوار دابا. الطريق درناها انا وسمير واحد المرة درناها، ولكن هاودين ماشي طالعين. ديروا لي سكان القرية. نعتذروا لهم، نقول لهم سمحوا لنا. هنا تبدا البيس اخر، هذه القبار. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين جميعا يا ارحم الراحمين يا رب العالمين يا رب. نسيت ما هضرتش عليهم، كنتو شفتوهم ذاك النهار في الفيديو الاول ولا الثاني على هذا الموتور هذا وسولتوني ونسيت ما جاوبتكمش. هادو شي جلدات خدمتهم عند دوك اللي كيخدموا الكراسة ديال الطوموبيلات وكلشي، دوك les housses ديال الطوموبيلات والبيشان وهذا، باش نكوفري بهم هاد السيكان ملي ندخل les pistes. علاش؟ جوج ديال الاسباب اخوتي. كيف كتعرفوا اخوتي، الانسان اللي كيخرج لل piste كتكون الاحتماليه ديال الطيحه ديالو عاليه، يعني مادام غادي تخرج لل piste راه 90 ولا 80% راه غادي تطيح. انا بعدا كنهضر على راسي بحكم القصار ديالي، يعني كيكون ال pourcentage ديال الطيحه كبير بزاف. لذلك هذا هما راه كاين القدام واللور. الحاجة الاولى كيغارديو العجاج، والحاجة الثانية الا طاحوا ولا ما يضيعوناش دوك السيكان اللي لتحت. هادشي اللي كاين اخوتي، تبارك الله عليكم، ديماريو بسم الله. الله لا حول ولا قوة. والله ما عقلت منين فتني، يمكن من إيه فين دخلت اللحظات الحصيدة. خوتي انا عندي واحد ال défaut، واحد ال défaut ما كنعقلش منين نفوت والو، وكاين ما يكونش سمير ولا شي واحد من الدراري والله ما نعقل فيها ضربه. حتى انا غلطت اخوتي، راني غير هنايا، راه ماشي غير خصني نشد هنا في الاول ومن بعد كاين الطريق نيشان. هاد البلايص اخوتي راهم واعرين واخا ما يبانو لكمش، وحتى هاد النهار ما كنحسش براسي فهمتني. بعض المرات كتحس براسك ملي تركب على الموتور بحال كتحسو الا بغينا نقولو قطعه منك تحسو بياسه منك، ولكن هاد النهار كنحس راسي انا مشرق والموتور مغرب. I don't feel it. إذا كانت جملة صحيحة بالإنجليزية. يمكن منا خوتي غادي نطلعو حتى الفوق وغادي تبدا الطريق نيشان. غيروح الزي. هذا دوار الزعار اخوتي، معروف بزاف وكيعرفوا les motards ديال الشرق، ولكن ما كيعرفوش هاد الطريق هادي. نعطيكم اليقين، كيعرفوا غير الطريق ديال الكودرون. حنا رانا خرجنا له من الداخل، من الوسط ديالو، غادي نخرجوا عند l'école. هذا هو l'école اخوتي، ها هو المدرسة ديال الزعاره، هذه هي الطريق اللي تبارك الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. خوتي رانا ف l'axe ديال بني زناسن دروك، رانا في الوسط. خوتي رانا في الجبل ديالنا، الديور فين كانوا ساكنين الوالدين والاجداد راهم شوية لقدام، غادي نوريكم. هادي سميتها ترزيوين بالشلحه، هاد البلاصة اللي فيها هاد les dos d'âne هادو. والدوار فين كانوا ساكنين راه شوية لقدام، غنوصلوا تما. ماشي بزاف اخوتي، غير واحد ما وصلش، ما واحد 500 متر ولا. ها هو هنا غادي نهودو. هذه هي الطريق اللي تهود للدوار ديالنا، ولكن فيها المشية. هاد الكراج ديال جدي الله يرحمه. الدوار اخوتي راه لهيه الفوق. خوتي رانا في واحد البلاصة سميتها واونوس، حتى هي في تبع بني زناس. كنت غادي نشد الطريق للبركان مرورا تافوغالت، ولكن قلت لا نبدل هاد الطريق، ما عمري درتها، يمكن فيها شوية ديال la piste. المهم غادي نسيو ونشوف. مسجد واونوس، اونوس اونوس. دابا عرفت اختي واحد ال calme هنايا. واحد ال calme هنايا يسمعوا الحس. والله ما عرفت اخوتي واش منا ولا راني غلط. راني غير نتمشى على الله. نديرو le mode off-road، نكملو ان شاء الله. بسم الله. نجربو ونشوفو. dédicace لذاك اللي كيقول لك المغرب ما فيه ما يتشاف، احوس بعدا بلادك. اي اي اي، سلام صاحبي، لاباس؟ تخرج للطريق ديال تافوغات هادي اللي مشيت معاها. لا عرفت انا من بركان. انا بغيت ندير la piste هادي فين غادي تخرج الا كملت معاها؟ بصح غير هنايا هاد الديور هادو كاين واحد الطريق تهود منا من الجامع ديال واونوت، تهود direct تخرج في الطريق ديال تافوغات، الطريق الكبيرة كاينه هادي. هادي تخرج في تاقمه لتحت، وهذاك الشيء اللي راني نقول لك. علاش نعرف واحد الطريق تهود منا على واونوت تدي ل عاود الحق. الله يرحم الوالدين، قاش مليح وشي بخير، الله يسلمك وما الله يرحم الوالدين، تبارك الله عليك، الدعوة زينة هاني، الله يرحم الوالدين، الله يعطيك الخير. لا يخطيك، ترحب بك الجنة. والله ما غمايس غمايس وين غير ايه غير كاينه شكي، غير كاينه هذه الجنة l'auberge. واه تبارك الله عليك، واه على سلامتك، قاش مليح، لا يخطيك كلشي مليح، شنو مليح الحمد لله، بارك الله فيك، الله يعطيك الخير، الله يرحم الوالدين، اودي لا يخطيك، الله يرحم. وحلق لازم واحد التمساح الزرق، لا يخطيك، امورنا ان شاء الله هنادي، لا يخطيك، الله يرحم الوالدين، الله يبارك فيك، الله يرحم الوالدين. لا يجي النهار هذا لا تغيير فوغالت نغسل تبدل غير السيور قد تصور غير قو سو زيد تعرف واش غاشي مشى فهمن. كنت في تافوغات وقلت له ودي غادي حتى شديت الطريق باش نهود مع الطريق normal مع هادي، قلت له لا غادي نفوت على ونوس ونهود، لحقاش نعرف بلي كاين شي طريق تهود تخرجك في تاقمه. هنا نولي على طريقي كاين طريق ياك. لا نفوت معليش، لا هادي تعاون، هادي هذيك الاولى هذاك الموتور الاخر واخا ثقيل، ولكن هادينا الله يعطيك الصحة العقوبة عندك ان شاء الله. الله يرحم الوالدين، الله يخطيك. كي سميتك العزيز؟ محمد المكي. خويا المكي راه عنده واحد l'auberge هنايا في واونوت زي راني كنت شفتو وكان دعاني واحد النهار. واه لا نعقل غير ما كتبش الله وصافي، ما والله ما ننساك، الله يرحم الوالدين. راه عنده واحد l'auberge تقليدي من داك الشيء الرفيع، فيه المباسه فيه الماكلة، يمكن خصو ولا بدا يترك في التليفون الاول. قول التليفون ديالك دروك باش اللي المهم ملي كتعيط في التليفون السي عبد الحق كيكون داك الشيء عاد حسن ما كتجي، يعني تجي على غفلة. واه ديالي 06 96 84 98 59. مرحبا خويا المكي، الله يبارك فيك. نجيو عندك شي نهار نجيب الدراري ونجي. لا يخطيك، الله يرحم الوالدين اخويا المكي، تبارك الله عليك على سلامتك. من بعد ان شاء الله. لا يخطيك، الله يرحم الوالدين. واه كاين غير طريق وحده اللي تهود صافي. لا يخطيك، لا عون اخويا المكي، بارك الله فيك، الله يسلمك. شوف سبحان الله اخوتي الصدف كي دايرين، لا يخطي الحبة. خويا المكي سبحان الله، واحد النهار اخوتي كان عرض عليا، قال لي تجي عندي غير في الفيسبوك، راه عندي في الفيسبوك ولكن ما عرفتش الوجه ديالو. اللي بغى يجي عنده خوتي راه عنده داك الشيء واعر، تعيطوا له في التليفون يوجد لكم اللي بغيتو. عنده دار تقليدية، ديور ديال بكري ديال الخشب. العشبه وديال الاخر، يعني اللي بغى يبات ولا اللي بغى يفوت عشية ولا يتغدى ولا يجيب وليداتو في العشية هكا يديروا اتاي الحرشه، حرشه تقليدية ديال الزرع مع المسمن مع البغرير مع المهم داك الشيء واعر. يا سلام، اللي بغى يجي مرحبا به، راه خلى لكم التليفون ديالو. انا خوتي ما كذبش عليكم، ما عمر وصلت هنايا. اونو الجامع حدي تما، هاد الجامع اللي هنا الفوق اللي وريت لكم دروك، ولكن هاد الطريق زعما اللي تهول سميتو ما عمري درتها. راه قال لي الطريق شوية واعرة تهول مع الغابة، ولكن غادي نديروها ان شاء الله.